أنا روجر. أنا هنا مرة أخرى لأقدم لكم فيديو صغير حيث سأكشف لكم جميع أسراري الصغيرة. هل غسلتم أيديكم؟ إذا كنتم مشتركين فلنضيع المزيد من الوقت. مرحبا أصدقائي الأعزاء. الشتاء تقترب، وفي كثير من الأحيان في فصل الشتاء لدينا قليلا من كل شيء، قليلا من التهاب الحلق. لذا بتذكر والدتي اللي كانت تحضر لنا وصفة، لذا هذه وصفة من وصفات الجدات، كيف تصنع شراب للسعال، شراب طبيعي ليس شرابا صيدلانيا، إنه بسيط جدا وفعال جدا. أولئك الذين في سني ويعرفون هذا سيخبرونكم أنه لا يوجد شيء أفضل من ذلك. إذن سأظهر لكم ببساطة كيف تصنعون هذا الشراب. لتحضير هذا الشراب سأحتاج إلى لفت مثل هذا، وسكر قندي وسكر برتقال وسكر قندي. حلوى الصخور، أستطيع أن أريك كيفية صنعها، لكنها لا تحتاج إلى الكثير من المكونات، لذا من الأفضل أن تشتريها. أخيرا، إذا كان هناك من يريد أن أظهر له كيف نصنعه سأكون سعيدا بعمل فيديو. اتركوا لي في الوصف أدناه في التعليقات إذا كنتم تريدون أن أريكم كيف تصنعون سكر القند. لكن في الوقت الحالي دعونا نبدأ بهذه الوصفة. للبدء أخذت هديتي وقطعتها. الجزء العلوي هناك هكذا، وأقطع قليلا من القاعدة حتى يستقر بشكل جيد. أقوم بذلك مع كلاهما، ثم سيتعين علينا حفر اللفت. لهذا عندي أداة صغيرة مثل هذه. بخلاف ذلك يمكنك القيام بذلك تماما بالسكين بالملعقة، هذا جيد أيضا، أليس كذلك؟ لذا سأقوم بالحفر. أقوم بالحفر في اللفت صحيح لعمل وعاء صغير. ها هو لدي ثقب في اللفت بالطبع من الأسفل، لا يوجد ثقب، وهذا لا نرميه، يمكننا صنع حساء جيد به. على سبيل المثال الآن لدي اللفتين اللتين قمت بتفريغهما، لقد دهنت قليلا في القاع من قوالب هناك من أجل لأتأكد من أنه لا يلتصق. ثم سأضع السكر القندي في الداخل. كذا. لا مزيد من دون يوم هذا البيت كثيرة، لكن كيف أستعيد ما وضعته بجانبه؟ والآن سأضع هذا في الفرن على حوالي 170 إلى 180 درجة، أعتقد حوالي نصف ساعة حتى يذوب السكر تماما. سنلتقي بعد قليل. الأول والثاني. الآن سأترك هذا ليبرد قليلا وأستعيد الشراب بعد ذلك. الآن كم هو بارد سأخذ اللفتين الصغيرتين وأستعيد الشراب في الساعة الثانية، وبعد ذلك أنا سأضع هذا في زجاجة صغيرة أو وعاء صغير. وعندما يكون عندك القليل من كل شيء تأخذ ملعقة صغيرة من هذا الشراب وتتركه يذوب بلطف في فمك، وسترى إنه أمر طبيعي حقا، وبصراحة ليس له طعم سيء أيضا. على ذلك افعلها، ليست معقدة وتستحق العناء أن تفعل شيئا طبيعيا. هنا افعلها، ليست معقدة، وبصراحة إنه طعمه جيد جدا أيضا. آمل أن تكونوا قد استمتعتم بهذا الفيديو. الآن أنتم تعرفون كيف تصنعون الأفكار، افعلوا ذلك، ليس بالأمر الصعب. وأقول لكم إلى اللقاء في فيديو قادم. وداعا.
لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب، اشتركوا، شاركوا فيديوهاتي، وشكرا لكم. اتركوا تعليقا